السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد ضلعي القائمة في المثلث القائم. معنا هنا في مثلث قائم الزاوية. طيب إيه المطلوب أو إيه المطلوب مننا إن إحنا نوجد ضلعي القائمة، لأن في ضلع اللي هو الوتر موجود أو معلوم 277 سنتيمتر، ومعلوم أيضا المحيط، محيط هذا المثلث، يعني المحيط بتاعني مجموع أطوال الأضلاع الثلاثة، موجود 644. المطلوب مننا ان انا اوجد ضلعي القائمة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى للهندسة شروحات ونظريات الهندسة، والقوائم الأخرى لمحتوى القناة. نبدأ الفكرة والطريقة، ورجاء إعطاء اللايك ومشاركة الفيديو. في بداية الأمر، أول ما تشوف مثلث قائم يبدر إلى ذهنك على طول تطبيق نظرية فيثاغورس. هنا هيكون معانا هنا A وهنا B وهنا C، ونحن نعلم إن فيثاغورس كان بيقول إن ال A تربيع زائد ال B تربيع بيساوي ال C تربيع. طيب هنا ال C موجود أو معلوم اللي هو قيمته، يعني ال A تربيع زائد ال B تربيع ده بيساوي 277، الكل طبعا تربيع، وهذه هتكون معايا المعادلة رقم 1. هنا عندي من المعطيات ان المحيط بيساوي 444. طيب احنا عندنا ان المحيط بيساوي مجموع اطوال الاضلاع، يعني A زائد B زائد C هيساوي معايا كام؟ هنا ال 644. طب السي معلوم قيمتها ال 277، نعوض عن قيمتها هنا، يبقى هنا A زائد ال B زائد ال 277 دي بتساوي 644. طب بطرح بالطرفين 277 ناقص هنا 277، طبعا دول بالسلامة، هيكون معاك أو هيصبح معاك ال A زائد ال B هتساوي، لما نطرح هنا هيكون معايا الناتج 367. 367. طب لما تيجي إن احنا نعمل عملية إيه هنا؟ 367، بس ناخد دي المعادلة كمان رقم ايه 2، عشان يكون معانا المعادلات دي معادلة رقم 2، وعندي المعادلة رقم 1 اهي، والمعادلة دي رقم 2. طب المعادلة رقم 2 ما فيهاش تربيع، فبالتالي انت محتاج ان انت تعمل عملية ايه تربيع للطرفين. طيب هنا يبقى تربع الطرفين، يبقى ال A زائد ال B الكل تربيع دي بتساوي ال 367. طبعا الكل هنا ايه تربيع. وعندك ان ال A لما نفك القوس ده الاول هيكون A تربيع زائد ال B تربيع زائد 2 AB بيساوي ال 367 تربيع. طب الجزء ده هو معانا ال A زائد ال B الكل تربيع اهو، موجود قيمته من معادلة رقم 1 بيساوي 277 الكل تربيع. هنعوض عن القيمة بتاعته هنا، يبقى 277 تربيع زائد معايا كام 2 A B. الاتنين ال A B لسه احنا طبعا مطلوب بحث عنها، هنوجدها طبعا هنا، يبقى 367 الكل هنا تربيع. هنطرح طبعا من الطرفين ناقص 277 تربيع، يبقى هنا ناقص 277 تربيع، دول بالسلامة راحوا مع بعض. أصبح معاك هنا 2 A B بيساوي، لما نطرح الاتنين دول من بعض هيكون عبارة، او ممكن ان احنا نكتبهم بالصورة التالية، يبقى 367 تربيع ناقص، دي فرق بين مربعين طبعا، 277 تربيع. يعني هنا الاتنين A B هيساوي معانا، طبعا فرق بين مربعين يعني المفروض ان هما بيتكتبهم زي ما هما اهم، ناقص ال 277 مضروبين في جمعهم، يعني الضرب في جمع، لان انت عندك طبعا ال A تربيع ناقص ال B تربيع بتساوي طبعا ايه ال A ناقص B مضروبة في A زائد B. تمام كده؟ يبقى 367 زائد 277 اهي كما نرى امامنا. طيب انت عندك هنا 2 A B
هتساوي لما نطرح الاتنين دول من بعض هيكون الناتج 90. 90 مضروبة في كام؟ اجمع الاتنين دول مع بعض يبقى 644. طب انا عايز اتخلص من الاتنين اللي موجودة هنا، فبالتالي هقسم على الاتنين للطرفين طبعا، فالاتنين دي بالسلامة مع الاتنين اللي هنا، اصبح ال A B هيساوي مع الاختصارات بتاعتنا هيكون الناتج هنا ادي 28,980. وهذه هي المعادلة رقم 3. طب احنا عندنا كمان عايزين نجيب ال A ناقص B الكل هنا تربيع، كان بيساوي ايه؟ A تربيع زائد B تربيع ناقص 2AB. طيب دي بتساوي ال A تربيع زائد ال B تربيع معلومة اللي هي 277 تربيع طبعا، ناقص الاتنين اهي. ال AB ايضا معلومة اللي احنا لسه جايبينها ايضا اهي، في هنا 2 8 9 هنا 80. طبعا لما نفك ده على طول هنقدر نوجدها، واللي عايز يعرف التربيع والحاجات دي نقدر ازاي نوجدها موجود في مجلد اسمه مهارات الرياضيات، وموجود كورس موجود الرياضيات الفيدة، موجود شروحات لها كثيرة. هنا يبقى 7 6 7 2 9 ناقص هنا لما نضرب الاتنين دول في بعض يبقى هنا 5 7 69. طيب هنا يكون معاك ال A ناقص ال B الكل طبعا تربيع، دي بيساوي لما نطرح الاتنين دول من بعض ادي هنا 18 7 69. طيب انا محتاج اجيب الجذر التربيعي للطرفين، عشان التربيع ده بالسلامة مع الجذر يكون معاك ال A ناقص ال B هنا هيساوي 137، وهذه هي المعادلة رقم 4. طب انا كان عندي المعادلة رقم 2 كانت بتقولني ان ال A زائد ال B بتساوي 367، دي كانت المعادلة رقم 2. طب وعندك المعادلة رقم 4 اللي هي ال A ناقص ال B بتساوي 137، هذه هي المعادلة رقم 4. طب ما تيجي ان احنا نعمل عملية ايه؟ جمع للمعادلتين دول. هيكون معاك 2A بتساوي اجمع هنا يبقى 504، هنقسم على الاتنين عشان نتخلص من الاتنين اللي جنب الايه هنا للطرفين طبعا، فبالتالي هيكون معاك قيمة ال A بتساوي 252. طب انا جبت قيمة ال A 252، انا محتاج اجيب قيمة مين؟ ال B بالتعويض في 2. المعادلة التانية كانت بتقول ان ال A زائد ال B بتساوي 367، دي المعادلة كانت رقم 2. ال A موجودة اهي 252 زائد ال B دي بتساوي 367. طيب يبقى اذا اما نطرح من الطرفين 252 هنا ناقص 252 دول بالسلامة، يعني هيكون معانا البي هتساوي 115. يبقى اذا جبت له الضلعين A ضلعي قائمة، وضلع ب 252 وضلع ب 115 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.